السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم متتبعين جوهرة الدار. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، تكونوا في تمام الصحة ونعيمها يا ربي. كي دايرين مع هذا البرد؟ اللهم لك الحمد، الله يرحمنا الله يرحمنا يا ربي. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا سيدي ربي. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم واحد الوصفة خطيرة خطيرة مفعلة بزاف بالنسبة للناس اللي عندهم مرض ديال الكحة ولا السعال. فهاد الوصفة كتصلح له، وحتى الوليدات الصغار يمكن لكم تستعملوها، حتى الوليدات الصغار، وهي سهلة سهلة بزاف بجوج مكونات فقط. كناخدو اللفت، كتاخدو اللفت كتلقيوها مزيان مزيان مزيان، وكتحيدوا ليها القشرة وكتحكوها في الحكاكة، ومن بعد غيديروها في واحد الزلافة تكون صغيرة باش تكون مجموعة، وغادي نضيف عليها سنيدة. يعني عندنا اللفت وسنيدة فقط باش نصاوبو السيرو ديال الكحة. وهذا السيرو طبيعي 100%. يمكن لكم تستعملوه حتى الوليدات الصغار اللي يلا تزادوا، حتى اللي عندهم عام عامين الفوق، راه ما كدير والو، ما كتضر ما كدير والو، وما فيهاش دوك المواد محافظه، مصوبه في الدار، سيرو طبيعي ديال الكحه. وهذا السيرو راه فعال كيف ما قلت لكم، فعال وخطير، وانا جربته. ما شاء الله طلع ليا الكحه، يعني طلعها دغيا. كيف ما كتلاحظوا هنا عندي اللفت صغيره، ودرت ليها انايا غير 4 ديال المعيقات الصغار، هذيك المعيقه صغيره بزاف. فانتوما الا كنتو كثارين في الدار غادي تاخذوا 4 ديال اللفت حتى 6، وغادي تحكوهم، ديروا لهم 3 ديال المعيقات ديال سنيده، وصافي تخلطوهم مزيان، تخلطوهم هكا غير بمعيقه، بقاو ديروا عليها هكا بمعيقه، ضربوها بالمعيقه بحال هكا وخلطوا بحال هاد الطريقه هذه، باش ما كتضربوها كتطلق ديك الماء، داك السيرو كتطلق، داك السيرو اللي بغينا، وكتخليوها واحد ربع ساعه. انا هنا غادي نخليها واحد ربع ساعه ضروري من هاد المرحله، باش ما خليتوها كتطلق الماء مزيان، كتطلقي لها داك السيرو اللي هو مفيد. تقدروا تصاوبوا غير الوصفه اللي غادي تستعملوا نهار فقط، وغديه تصاوبوا كتستعملوها مده ديال 3 ايام. يعني كتصاوبوا كتاخذوا معيقه قبل الاكل، معيقه على الريق كبيره، معيقه على الريق كتاخذوها على الريق قبل الاكل ب5 ديال الدقائق اولا ب10 ديال الدقائق، باش تعطي داك الفعاله باش يعطي داك السيرو مفعل ديالو. كتاخذوها 3 المرات في النهار، الصباح ووقت الغداء والليل، كيف ما قلت لكم قبل الاكل ب5 ديال الدقائق، باش السيرو يعطي الفعال ديالو. ومن بعد ملي كتخليو هاد الوصفه 20 دقيقه اولا ربع ساعه، كتاخدوا واحد الصفايه نقيه كتعصروها من السيرو. هذاك راه السيرو، هذا السيرو ديال اللفت، بحثوا عليه وكتبوه في جوجل وتشوفوا، عرفتي الفوائد ديالو ما شاء الله ما شاء الله. حتى الناس اللي عندهم الحساسيه، الناس اللي كيستعملوا الربو، ديروا هاد الوصفه هذه، والله العظيم الا فعاله مجربه 100%. ما تخافوش عليها، ما تضركم نهائيا. انا الصراحه نفعتني الحمد لله، وبغيت نشاركها معكم في سبيل الله. لا يحسن العوان الناس في هاد البرد، راه كيمرضوا بزاف بالكحه، كيضربهم برد. وانا شاركت معكم هاد الوصفه هذه، ونتمنى ان شاء الله تعجبكم وتصوبوها. راه سهله، تصوبوها الوليدات، حتى الوليدات الصغار راه مزيانه ليها هذا السيرو. ها هو على صوبت داك القد اللي غادي نشرب، حيت ما بغيت انا يبقى ليا. انا صوبت غير داكشي اللي غادي نشرب بالنهار، حيت غد لي غادي نصاوبو، ما بغيت يبات عندي، بغيت شي حاجه طبيعيه 100% وفعاله. دابا اللي غنشرب فيه، قلت لكم انا شربوا معيقه كبيره، فهاد المعيقه الصغيره غادي ناخذ انا هنا 3،
ونا 4 يعني غادي تعطيني ديك المعيقه كبيره. انا شربته قدامكم كيف ما كتشوفوا. صافي وغادي نخلي هذا حتى الليل ان شاء الله، وغادي نشربه باذن الله. دابا شربته على الريق، غادي نبقى واحد 5 دقائق عاد نتغدى ان شاء الله باش يعطي داك المفعول ديالو. دابا هنا صوبت السيرو ديالي وشربته، وغادي ندوز معاكم نوجد الغدا. هنا زيت البطاطا، واحد 4 ديال البطاطات، سلقتهم في الماء وقطعتهم وخليتهم يتقطروا بالماء مزيان. وخديت داك البطاطا درت له شويه ديال المايلوز، شويه ديال البصله قطعتها مزيان. قدرتو تقطعوها بحال هكا ترقاق، ما قديتوش من احسن حكوها في الحكاكه. وديروا شويه ديال زيت العود وشويه ديال الابزار وشويه ديال الملحه وخلطوا مزيان. صافي راه كيجي هاد الشلاضه كتجي رائعه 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 ولا اروع كتجي هائله، كتجي بنينه يا سلام. الا ما كنتوش كتاكلوا البطاطا غادي تاكلوه بهذه الطريقه هذه، تيقوا بيا والله العظيم كيجي بنين. وهنا خديت الحوت شرمنت الحوت ديالي قبل ما نصوب هاد الوصفه. شرمنتو باش هكا يطلق ليا يشرب ليا داك الشرمونه مزيان. درت له الحامض، الثومه، الصبور، الهريسه، طبيعه الحال شويه كيك ديال الملحه، شويه كيك ديال الكمون، كيحتاج بزاف الكمون، شويه ديال الابزار وشويه ديال الزنجبيل وصافي. هادشي اللي درت فيه فقط لا غير، والحامض بطبيعه الحال. وخدت هنا هذاك الدقيق الكامل بعد ما طبيعه الحال شرب ليا الحوت داك الشرموله ديالو. خديت هذاك القمح كامل باللخانه ديالو كما كتلاحظوا، وكان ممدو فيه، كان ممدو في داك طحين. وخديت واحد المقينه، اشنو درت في داك المقينه؟ درت قطيرات ديال الزيت كيف ما كتشوفوا، ماشي قطيرات، باش يطيب ليا الحوت بحال هكا. كيجي مع داك الدقيق ديال النخانه كيجي رائع، وكيجي حرش، وكيجي هائل، وكيجي بنين. يا سلام يا سلام سلم. جربوه على الطريقه هذه وردوا عليا. انا كنقنيه شويكيك قطرات ديال الزيت كيف ما قلت لكم. وهنا الخبز ديالي طيبته ديال النخال كيجي رائع ولا اروع. الا بغيتو نشاركو معكم هاد الطريقه ديال الخبز ديالي نشاركوه معكم غير بالنخانه، ما كندير فيه هنا الفرص لا والو. كيجي هائل وحرش وطبيعي 100%. وتبارك الله عليكم، وتحياتي لكم كبيره. وما تنسوش لايك القناه وبارطاج. إلا عجبكم فيديو بارطاجوه مع الأحباب باش كلشي يستافد إن شاء الله. تحياتي لكم حتى الفيديو الجاي إن شاء الله.